لو كان في فرصة أعيش هون أكيد، يعني مش رح أفكر، دغري رح أعيش هون. بعد ما طردونا اليهود من صفوريا، إشي راح على لبنان، إشي راح على أوروبا وهيك، إحنا ضلينا مهجرين، يعني إحنا وضلينا بحي الصفافرة. קבוצת נערות מנצרת ועין מאהל, בנות למשפחות שנעקרו ב-1948, יצאו לסיור בהריסות הכפר ספוריה, הסמוך לנצרת, כדי ללמוד על ההיסטוריה שלו מפי אחד מעקורי הכפר. في هذاك التاريخ في يوم 15 ليلة 16 رمضان، الناس صايمة، كانت تستنى في أذان المغرب حتى تبدأ تفطر. في اللحظة اللي قال الله أكبر كان في طائرتين تنتين فوق صفوري يقصفوها في قيازين كنهم كلها في قنابل. أنا عاصرت النكبة، كان عمري 12-13 سنة. احتلت البلد وهدمت البلد وهدمت المدرسة وطلعنا احنا من البلد، اطلعونا، مشينا يومين وليلتين توصلنا حدود بين لبنان في بلد اسمها بنت جبيل. لا يمكن انسى واحنا طالعين قلت لامي يما بدي اكل، قالت لي فيش معنا اكل. طيب يما بدي اشرب، فيش معنا مي. ما كنتش انا مستوعب او واعي انه احنا وين وشو صار بينا. انه لازم يروحوا يعرفوا انه هن ما عاشوش هالاشي وانا كمان ما عشتش، بس لما فتت على هالمشروع حسيت فيهن وحسيت يعني قرى مهجرة، لازم هن كمان يروحوا يشوفوا كثير أشياء. על האדמות החקלאיות של ספוריה הוקם לאחר המלחמה מושב ציפורי. גיא, תושב המקום, הסכים לדבר איתנו למרות המתח והרגישות של הסוגיה בקרב תושבי המושב. איפה שרואים את היער מתחת למצודה, אני מבין, כפי שאני מבין, רוב הכפר היה שם. מתי הייתה הפעם הראשונה ששמעת שהיה פה כפר פלסטיני? אני חושב שבילדות הרבה פעמים היו סיפורים על אנשים, על ערבים שבאים לפה ואומרים, זו הייתה פעם הארץ שלנו, הבית של סבא שלי היה פה, זה היה המקום שלנו. בדרך כלל אומרים להם, היה, אז היה בסדר, לנו היו בתים באירופה, כבר אין, זה המצב. شو راح تقولي لليهود اللي ضد حق العودة؟ لازم يشعروا فينا كيف هن ما كانش إلهن قبل أراضي وهيك، لازم برضو يشعروا فينا إنه كيف هن طردونا من محل إحنا بننتمي إله. כשאנחנו חושבים על שיבת הפליטים, יש לזה המון השלכות מרתיעות, מפחידות, בעייתיות. בכל זאת יש כאן, יש הרבה פלסטינים וערבים עם אג'נדה שהיא כן לחסל את הישות היהודית, אם לא לגרש את היהודים באופן כללי. אז המחשבה של להקים מחדש יישוב פלסטיני כל כך צמוד ליישוב יהודי, זה... זאת אומרת, אנשים לא רוצים את החיים האלה, הם רוצים את הביטחון שיש להם ביישוב שלהם. لأنه إحنا بنناضل من أجل نرجع على قرانا وأراضينا وبيوتنا، وبنناضل مش ضد الشعب اليهودي. صفوري إسا فيها حوالي 40-45 عيلة يهود، بدناش إياهن يطلعوا منها، بدنا إياهن يضلوا، نرجع ونعيش معهن. كيف العرب عايشين بالشيكون نصير إليت، كيف عايشين بحيفا، بعكا، بلد، بالرملة، نعيش مع بعض. אני חושב שאם תהיה תקופה ארוכה מאוד בלי אלימות, אחרי הרבה הרבה שנים שבאמת רואים שהסכסוך נפתר, רק אז אפשר אולי לדבר על דברים כאלה. אז בטווח הנראה לעין, רוב תושבי ציפורי כנראה מתנגדים לשיבתם של צאצאי ספוריה לכפרם, מה שאינו מפריע לקבוצת הנוער בפרויקט לתכנן איך ייראה כפרם במאה ה-21 לאחר השיבה. في مجموعة اللي اشتغلت على مجسم، اللي قرروا انه المدرسة لازم تكون بهذا المكان، المقبرة لازم تكون بهذا المكان، مدوا شوارع معبدة مزفتة، أضوية كهرباء، مراكز جماهيرية، مراكز تربوية، جمعيات أهلية وإلى آخره. عملنا زي كأنه نموذج تخيل كيف العودة رح تكون لصفوري، كيف رح تكون لو صار في حق العودة. معالم بتاعت صفوري هي رح تضل لأنه هي رمز لصفوري، بس إحنا جملناها بطريقة أحسن. رح تكون العيشة حديثة لشباب وصبايا اليوم، يعني رح نعمل بنى تحتية، مدارس جديدة للعرب وأحياء جديدة للعرب. بعض الناس تحكي إنه الكبار بموتوا والصغار بنسوا، بس هذا دليل إحنا ما نسيناش، إحنا الصغار يعني الجيل اللي جاي، فاحذروا.